الله على مود المحافظ. يقول له اريد اروح لمحافظنا، واقول له ربعك كل واحد اخذ مليار وبالاردن اذا نفله، وزلمنا ماتت من الجوع والباقي عايش بذله. يا محافظنا، اذا العمه قامت تنيج شو تقول بالجنه؟ كل من ربع يغطوا لي، وكل من ربع يغطوا لي، وكل، يعني مو هذا هو العام. اقول المحافظ يقول كثر عندنا شغل واعمار بالانبار، ودورنا شغل ماكو، لقينا بس الكناسه وشغلة الحمال. اشتغل ابني شهر كناس عندهم وما انطوه ولا دينار. قلت له يابا وين يوميتك؟ يقول لي يابا لطهن مداح حاشيت، لطهن مداح حاشيت. يقول له المحافظ اريد ارسل سلام المحافظ الانبار، هذا لا مخلص للوطن ولا منصف الوجدان، واريد اشهد شهادة قدام هاي الرجال، هي فلوس جتنا وهم الباقوا، هي فلوس جتنا. الحزب هذا تأسس 1928، تأسس بلندن، هو هذا حزب الإسلامي. اي والله سلام. تأسس بلندن وبعدين طلعت منه فروع إلى مصر إلى، وهذول هم الإسلام الصحيحيين. شو موجهين تعود أخو المسلم، يعني موجهين ضراط لنا ذولا تعود أخوان المسلمين. ما حشينا عليك. مو تحكي علي، ذيك استعجلتها ذيك. واحد سلفنين، هذا راح سلفني شوي. هذا.